بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم. حميم. عين سين قاف. حميم. والكتاب المبين. حميم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. بسم الله على نفسي وديني، بسم الله على أهلي ومالي وولدي، بسم الله على ما أعطاني الله. الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. وأعز وأجل وأعظم مما أخاف وأحذر. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل شيطان مريد ومن شر كل جبار عنيد. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، ويا صاحب المواهب السنية، يا دافع البلاء والبلية، صل على محمد وآله البررة النقية، واغفر لنا بالعشاء والعشية. ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى
وعلى الملائكة المقربين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء من شيء بعد. الحمد لله ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء من شيء بعد. الله أكبر ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شاء من شيء بعد. سبحان الله عدد ما خلق. سبحان الله ملء ما خلق. سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء. سبحان الله ملء ما في الأرض والسماء. سبحان الله عدد ما أحصى كتابه. سبحان الله ملء ما أحصى كتابه. سبحان الله عدد كل شيء. سبحان الله ملء كل شيء. الحمد لله عدد ما خلق. الحمد لله ملء ما خلق. والحمد لله عدد ما في الأرض والسماء. والحمد لله ملء ما في الأرض والسماء. والحمد لله عدد ما أحصى كتابه. والحمد لله ملء ما أحصى كتابه. والحمد لله عدد كل شيء. والحمد لله ملء كل شيء. سبحان الله العلي الديان. سبحان الله الشديد الأركان. سبحان من يذهب بالليل ويأتي بالنهار. سبحان من لا يشغله شأن عن شأن. سبحان الله الحنان المنان. سبحان الله المسبح في كل مكان. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اهدني لأحسن الأعمال وأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت وقني سيء الأعمال وسيء الأخلاق لا يقي سيئها إلا أنت. اللهم إنهم حفاة فاحملهم اللهم إنهم مراة فاكسهم اللهم إنهم جياع فأشبعهم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم.